السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا ونقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. وين أصبح المواطن الجزائري الزوالي وسيلة للاستهزاء من طرف بعض القنوات، مش قنوات، نقولوا بعض القنوات، أن أصبح مواطن الزوالي وسيلة للاستهزاء والضحك عليه. وين قالوا له نزوجوك وتحاكوا تقولنا على الاسئلة وما عرفتش على، جابوا مواطن مسكين الله غالب عليه، جابوا قالوا له جابوا له مراة، وهذيك المراة اللي جاية قاعدة تحداه وتمثل هذا الدور هذا. ما عندكم وش والله لا بصح، ما عندكم والديكم، ما عندكم خوالكم، ما عندكم عمامكم، ما عندكم دواركم تخافي عليه، ما normal محسوب. انا والله ما فهمتها. واحد الصوالح انت نشوف فيهم ما نكذب والو. نوميديا هذه وقيلا نعاود لكم تصاويرها، تسمحوا لنا تشوف. المهم دروك نديرو تصاويرها وين شفنا كيفاش القلب يوجع، والله لا القلب يوجع. تشوف هاد الصوالح. انا مشي، انا الحمد لله يا ربي انا ما نتفرجهمش، انا الناس اللي معايا هما اللي يرسلوا لنا. واحد كاميرا وين في caméra cachée، وين دايرين حصة تاع انا وراجلي ولا ما عرفتش، لا راهم دايرينها قناة نوميديا. والله غير القلب ينظر، تجرحوا القلوبة تاع الناس. وين السيد مسكين عامل يومي، باينة عليه مسكين باللي زوالي، وعنده 39 سنة، ماشي متزوج، ويحكي من قلبه. قالوا له جاوب على الأسئلة تربح cadeau، وزعما جاوبوا وجابوا له cadeau عبارة عن مرأة صغيرة وشابة زعما يتزوج بها. هو والله لا فرح مسكين حتى ولا يبكي، وجابوا له زرنا، وين جابوا له زمارة وقالوا له مسكين على بالك، ومن بعد قالوا له رانا نتمسخروا بيك، ولاو يضحكوا. هو شغل انكسر مسكين. علاش ولا والله لا يلعبوا بمشاعر الناس هذا باش يضحكوا الناس. انا جاتني تجي حاجة بلي ما تضحك حتى واحد، هذه تبكي. هذه نزيدو فانك نهضروا على هذه القنوات اللي راهم يفسدوا ويقدموا صوالح على بالك ما normalement ما تجيش. هذا هيا لا وين ها ولا مسكين عيب عليكم والله لا عيب. محسوب هذيك جاية بسروال اصفر. اي الله ينعم والله العظيم وجيت نحكم شوية إلا ديتيه ذراع. تشوفوا هاي لا هاي نوميديا هاي مستخلو. والله وجيت نحكم، شوفي والله وجيت نحكم إلا ديتيه ذراع. متزوجة نجيبك من عند راجلك وتديه ذراع، والله لا ديتيه ذراع. والله وجا عندي حكم غير يعطوني حكم غير 2 دقايق نزوجك به، نرقدك معاه ذراع، نقول ارقد ارقدي، والله لا درتك مطرح تاعه. تعرفي شتا المعنى تاع المطرح؟ نديرك مطرح تاعه تنزعروكم، والله لا ضعرتكم. لازم الدولة تدخل هاد الصوالح هادو، ما هذا ماشي حاجة هادي كاع، ماشي هادو أفكار مين جايبينهم؟ أنا ما فهمتش مين جايبين، ولاو يجيبوهم من تونس. عبالكم أفكار هادو ولاو يجيبوهم من تونس. توانسة علموا كيفاش يشروا les arbitres ويبيعوا كلش لهنا، من ذاك حسين ياحي هذاك كلش، ومن بعد ودخلوا ولاو يديروا ممثلين كيما هما تاع بالمكشوف اللي دايرها بوحنيكه، بزاف صوالح بزاف والله. العشومه ولا واحد هذا الشيء اللي وصلنا ليه ون بزاف والله على بزاف. وهذيك البغلة هذيك جاية بما تنفض في روحها وتضحك عليه، لا حشمه لا حياة لا والو، تضحك عليه normal. الا مشي متزوجة كنت زوجتي به. انا نطلب هذا شنو نطلب، ما ديروش مشاهده تشوفوا فيهم دروك راكم تطلعوا نتوما. كاين بزاف كاين اللي تصيبوا يعاير في الشابة صباح وتصيبوا abonné عند شابه صباح، كاين كاع النهار ويعاير فيها شابه صباح شابه، تطلق فيديو زلاطه. ايا تصيبهم قاع داخلين عندها يشوفوا normal. هيا ومن بعد يخرج برا يقول لك شابه صباح كاع ما استغلهاش. يا ودي انت راك م commenter لها وهي راهي فرحانة بيك وكل سنة جاي تقول لي بلي ما نتفرجهاش. والله يسهل عليكم. حنا نهضرو نكشفو هادو الناس هادو normalement مكاش كاع، هادو خطر على المجتمع. هادو ماشي اليوم الايام نهضرو، هادو خطر على المجتمع، هادو قنوات تاع عصابه، هادو normalement كاع يتبلعو. ان شاء الله بربي غادي نشوفوا واحد القنوات شابين، ان شاء الله غادي يخرجوا واحد القنوات عن قريب، ان شاء الله بربي عن قريب غادي يخرجوا قنوات في القمه، كاع في القمه. قنوات اللي غادي يخرجوا يولوا في القمه ان شاء الله بربي، قنوات يكونوا في القمه ان شاء الله. هذه الشروق ما تبقى، هذا النهار ما تبقى، هذه النوميديا ما تبقى، كاع تاع العصابة تاع طاحكوت، باقية تاع طاحكوت ما غاديش يبقاو ان شاء الله بربي. هذه نقولها ما غاديش يبقاو، خاطر على هذو القنوات خطر، خطر على المجتمع، خطر على المجتمع، والله لا خطر على المجتمع. انا كي نقول لكم ما غاديش يبقاو، غادي يخرجوا les chaînes جدد، قنوات جدد وبقيين وباسماوات وخدا اخرين. قول لي اش راني نقول لكم، جاي قريب تخرج قناة مقيه، اسم جديد وكل جديد فيها ان شاء الله. ما كاينش caméra cachée يقلع لك قلبك، يوري لك فيلم واحد راقد مع وحده في نهار تاع رمضان، واحد راقد حدا وحده، وبعد يجيبوا لك تاع اسئلة جا. والله العظيم وجيت نحكم فماك ديها، نقول لك ديها رقدي ذراع، يديرك مطرح، نديرك مطرح، نديها انا كلش خالص، نديها l'hôtel شيراتون، نقول له ذراع ذراع، نربطها ذراع، نقول له ذراع. هيا في طو ينضعروا في طو، mais يقولوا لها روحي مثلي، تسمع صاحبتها اساسا تقول لهم لا روحي لبيها باللي مرا، روح كيما هاك normalement كيما هاك. كاش اللعب كاش شيطانه ولا normal طفله دايرة كالبقره كيما نهار ديك هذيك اللي تعبز هكا، ومن نوميديا فاني تعبز نيوز ولا ماكسيما اذاعة نيوز وقيلا ولا ما عيط ولا هذيك فانيك واحد يعبص فيها كيما كبغله هي يعبص فيها. وين راكم رايحين؟ زعما تقدم، راكم 2020 تقدم، تقدم. الناس يتصنع الصواريخ، هذا هو التقدم. الناس راهم يصنعوا في الدواء ويحوسوا كيفاش يخترعوا الدواء. تقدم عندك بولحية هذاك اللي هذوك الجزائريين اللي صنعوا وسائل باش يكافحوا بها الوباء، هذاك هو التقدم. تقدم لابسه سروال ومزلطه كاع على زنادك وقاعدة يعبزوا فيك وتقول لي تقدم. تقدم راكده حدا واحد اجنبي راكده حداه وتقول لي تقدم. هذا هو التقدم تاعكم les pestes. والله العظيم ما تحشموا، زعما كي تصيبوا صوتو والله ماني عارفكم التربية تاعكم كي دايرة ولا ما فهم. على بالك des fois نقعد نشوف والله العظيم واحد كيما هذا تجيب لي نتايا راجل باش لاغمو مسكين تقصري عليه، تجي يقول لك ربحت مرا تزوجت، ايه حال ما ديني الا قعرتك، الا قعرتك غير بيدي ما نخليكش تروحي هكا، الا ضعرتك على خلطك. عندكم الزهر رانا صايمين وما نقول لكم كلام يزنزلك. الله بزاف والله لا بزاف. بصح كلشي نقول لكم كلمة، هاد الصوالح ما غاديش يبقى، هاد الصوالح ما غاديش يبقاو، راهم قرابة مقرابة ان شاء الله. ما بروحهم يلعبوا الاوتار، راهم يلعبوا الاوتار والله لا مقرب. هذه اللي نقولها. تحية للجزائر ومزيه كاين رجال. بلغنا الله وإياكم صيام هذا الشهر المبارك وقيامه، اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعون على الصلاة والصيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. مبارك عليكم شهر رمضان، وكل عام وأنتم بألف خير. لكم صيام هذا الشهر المبارك وقيامه. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والعون على الصلاة والصيام وتلاوة القرآن. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا يا رب العالمين. مبارك عليكم شهر رمضان، وكل عام وأنتم بألف خير.